ولا يفلح الساحر حيث أتى. السلام عليكم. اليوم جاتني واحد البرا 4 سنين عوض الله اللي كنتسنى فيها 4 سنين، الحمد لله اخيرا جات هاد البرا هادي. ان شاء الله عندي هاد السيمانة واحد الموعد غنقول لكم شنو كاين ان شاء الله في هاد السيمانة. الحمد لله كنشكر كاع الناس كتسول فيا، شكرا لكم كاملين، الله يحفظكم، الله يرحم لكم الوالدين. باغي نعاود لكم شي حوايج، نقدر نموت ولا شي حاجة يبقى هادشي مسجل عند الناس هادو اللي كيأديو فينا. السحر والشعوذة من الاخر، ما كاين لا كذوب هادي لا حتى شي حاجة. ما نكذبش عليكم، غنعاود لكم واحد القصة واش اللي وقع لي والامراض وكلشي غنعاود لكم، غنشرح كلشي، غنحاول نختصر داكشي وصافي. المهم دابا انا صافي الحمد لله، الله الحمد لله وبخير، الله يسر لنا شي ناس يعاونونا والله يحفظهم في هذا النهار هذا. المهم ما علينا، غنعاود لكم بشوية بشوية اختصار داكشي، نحاول ما نطولش بزاف باش الناس تاخذ العبرة وتحضير راسها من الناس. ما كاين لا ثقة حتى شي واحد، لا اله لا حتى شي حاجة، ما كاينش الثقة حتى شي حد. في هذا الوقت ولاو الدمار الشامل، كيحسدوك على والو يحسدوك. المهم علينا، فاش كنت باقي في المغرب فين كنت ساكن ديما كنت كنلقى السحورات في الشجر عندنا وفي السطح فين كنعسو حنا، السطح الكتوبه والاوراق وداك الكتابات ديالهم في الميكات كيلوحوا داكشي معلقين. المهم بزاف ما علينا وكيرشوا. شحال شفت هادشي هذا واحد الناس ما كانش ما عنديش الاهتمام، كنسوقش داكشي صافي حيد. كنت كنصليو كلشي، ملي جيت لبرا هنا كنت كنصليو كلشي، ولكن شدني واحد العكس اللي ما عمره ما كان في حياتي. كتعرفوا داك الناس اللي شي حاجة كتكون معكسه مرة جوج، ولكن ملي كتكون عندك بكثرة راه بزاف، راه بزاف، فما حطيتي يدك ما كاينش. بزاف ديال العكوسات والنحس وبزاف. كنت بخير ولكن تسلط عليا شي كامل، كنصلي وكلشي، واحد الوقيته ما كنقدرش نصلي. هذيك التسليطات اللي تسلطوا عليا ما كيخلونيش نصلي. دابا كنصلي باش نقطع، كنصلي وكنقطع وكيتهجوا، كنتغلب عليهم كيغلبوا عليا، ولكن داكشي بزاف. انا غنعاود لكم غتفهموني. كاين شي ناس يقول لك هادشي راه كذوب، شي امراض نفسية، ما كاين لا مرض نفسي لا والو. قول الله يسر، الله يسلط عليك هادشي هذا، والله ما تلقى اللي يعالجك. قول الله يسر وسير حسن راسك وسير صلي ودعي الله. المهم خلي العكوسات والنحس داكشي اللي وقع لي بزاف ديال الحوايج داكشي، وما كنتش كنحلم نهائيا، ما كنشوف والو، ما كنحلمش. علاش؟ الا كنتي كتحلم كتشوف شي رؤى، شي حلم ديال الشياطين، فاش كتحلم بيهم غادي يعرفوك راك عاقتي بيهم. انا ما كاين محولي داكشي من راسي، ما كنعقلش، غير غادي والعكس والنحس وما كاين والو. والامراض، شي امراض اللي كتشدني في راسي في الجسد، ولكن واحد المرض اللي شدني الخوت شحال من مرة كنت غادي نموت وحق الله. واخا كنت كندير فيديوهات وكنضحك بزز مني حيت ما خدامش، انا كنحاول ندير فيديوهات كندبرها غير 20,000 ريال مغربية في يوتيوب اصاحبي، باش كندبر على راسي وكن هنا وهنا، ما عندي حتى ريال اصاحبي، ما خدامش، الدولة ما كنستافد منها والو، ما كيعطوني والو. يلا اليوم صيفطنا لنا هاد الورقة، تعرفت راسي شنو هو عندي. المرض الاولاني انا غادي دق، المرض اللي شدني اللي هلكني شحال من مرة كنت غادي نموت في قلبي. تخيلوا معايا 4 سنين الخوت، 4 سنين ديال العذاب، والله ما نكذب عليكم. قلبي شنو وقع؟ كيبقى يدير بحال هكا، دك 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 بحال هكا. تخيل معايا الليل كامل نهار كامل، غدا غدا غدا، شهر شهرين ما كيزكاش. الا زكا لك واحد السويعه المكانة ويرجع تك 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 تك. كنقول صافي غنموت انا اليوم، دابا غنموت، غدا نصبح ميت. السده ديالي كيدير بحال هكا تك تك تك. العذاب غنموت، ما عنديش الوقت للطبيب هنا. مشيت غير الطبيب ديال ال privé مع الناس هذا، لا قبل مشيت عند واحد الطبيب ديال الحراقه، مشيت عنده دويت معاه، قلت لي شنو عندي، عطاني واحد الدواء، مشيت كليت وحسيت راسي شوية بخير. واحد يومين 3 ايام رجع لي كثار، شريت ديك ال paquet ديال الدواء شريتها كامل، بقيت كناكل فيها ما درت ليا والو، وبقيت في العذاب هكاك كنعس غير ب les écouteurs باش ما نبقاش نسمع، واخا كنحس بصدري كيديرها كيزكاش. واحد اليوم كيزكا لي مثلا واحد اليومين 3 ايام ويرجع. واحد الوقيته شنو دار؟ القلب كثر لي القلب صافي كنت غنموت. انا دابا تندير الفيديو غنموت. هاد الناس اللي داروا لي هاد الشيء راه شفتكم وعرفتكم وكلشي. هذيك السيدة اشنو دفنتي ليا في الارض؟ شنو دفنتي؟ اي واحد كياديك الله كيجيبوك بين عينك وكتشوفو وكتحلم بيه وكتشوف داكشي كامل الخبايا اللي داروا لك. شوفي ديك السيدة اللي دارت لي هاد الاذية كاملة غتصيفط لي فيديو غتقول لك ياسين سمح لي اني اذيتك وكنسمح لك قدام هاد الناس هادو، ما غتصيفطش لي والله لا سمحت لك، واخا يكون كيقطروا لك وكتموتي والله لا سمحت لك، بالرب لا سمحت لك. مده طويلة وانا كندعي لك كل فجر. ما عرفت كيفاش الناس اللي كياديو هاد الناس هادو كينعسوا، ما عرفت كيفاش كينعسوا اصاحبي. واحد في الفجر كيدعي لك كيدعي لك كندعي لك كندعي لك كندعي لك كندعي لك، ونقرا لك سورة الفيل وندعي لك ديما. القلب واحد الوقيته دار واحد ال programme مع 10 الصباح كيبقى دك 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 حتى 12 الليل ويزكا. واش كيشعلوا هادو الشماع ولا ما عرفتو. يوميا كنفيق مع الصباح مع 9 كنبغي نفطر، كندير في المكانة كتبان لي 9 9 ونص، نقول ناري تصل 10 القلب يخدم. سبحان الله، تصل 10 دد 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 ما يزكاش حتى 12 الليل. 4 سنين الخوت انا بحال موكا، ومشيت للطبيب privé واحد اخر، داروا لي التخطيطات وداك الشيء، ما قالوا لي شري عادي ما كاين حتى شي حاجة، سير عند اختصاصيين يديروا لك يقلبوا مزيان. مشينا عند واحد اختصاصي داروا تما التخطيطات وداك الشيء، وعطاني واحد l'appareil كاع ما درتش على فيديوهات، l'appareil كبير لصقوا لي هنا بالخيوطه ودرت الجاكيطه والكابليات وناعس بالخيوط والكابليات. اصاحبي كنقول غنموت صافي يا صاحبي، لعنة الله عليك. وعطاني واحد الورقة قال لي فما تحس بديك شي دقات ماشي هما هادو كدير علامة، وتا نهار كامل قال لي كدك دك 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 دك. هذيك الورقة اللي عطاوني بقيت كنعمر فيها، جيبوا لي كتوبة نعمرهم في الشراطي. المهم بقات عندك l'appareil يوم ولا يومين ما عقلتش بالضبط. مشينا عندهم للسبيطار عطيتها لهم، حيدوها تك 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 تك، شافوا داكشي قالوا لي ما عندك والو، وانا كنموت عباد الله، وحق الله ما نكذب عليكم، وانا مريض روحي. ملي جيت نعرف لقيت جنون الشياطين يدير فيا هادشي. ملي جيت كنبغي نصلي الدماغ ديالي كيبغي يتفرقع بالصهد في الارض وما نقدرش. مشيت عند واحد الصاحب، مشيت لواحد الجامع عطاني واحد القران جديد زوين جبتو معايا، ريحت خدمت. اول مرة غنريح واحد الجلسة غنتسنى القران بالقلب، ريحت شديت القران بحال ما عنكت عنكت بحال ما كون نخلق القران. يلاه دقيقة لدقيقه غنسمع في القران، خبطت التلفازه وديك ال PC والبحر باق وانا نهرب. بديت كنبكي بحال موكا، بحال انا فيا جوج شخصيات، انا كنشوف شنو واقع لي تنقول اوه ياسين شنو واقع، علاش كتبكي، هذا قران علاش كتبكي، وكنبكي الراس نقول ما بغيتش تدخل ليا الراس. وانا نمشي نعاود عاوتاني خدمت قران كنتسنى نفس اللي نهرب، بديت كنبكي قلت ناري ناري هادو الشياطين البلو الجنون داخلين فيا مع شنو هادشي، ناري بغيت نحماق. وزادو كثروا عليا، ما بقاش كنبدل الحوايج ولا تخانز، ما بقاش كنمشي عند بنادم، بطروا بيهم وكيعيطوا لي باش نخدم معاهم، ما بقاش كنمشي عندهم، كيعيطوا لي ما كنجاوبهمش، ميساجات ما كنجاوبهمش، وليت كنريح غير بوحدي في واحد القنت كنريح، ما كنبغي نشوف حتى شي واحد، وليت بوحدي وليت خاز. حاشاكم الطواليت واش كندخل ليها 4 المرات كنبقى جالس، كنطفي الضو في الطواليت نخدم موسيقى وكندير كنصنت الموسيقى. عرفتي هجموا علي واحد الهجمة ما بقيت نقدر ندير حتى شي حاجة. عرفتي شنو، واش كنخرج الزنقة كنهضر بوحدي، واش كنهضر. عرفتي وصلت واحد المرحلة ديال الجنون صافي كنتسطى غننتحر، غتوقع لي شي حاجة. واحد الوسواس في الراس كان تيقول لي مرض السكر مرض السكر مرض السكر، بقيت حتى مشى داك السكر من الراس، مبقاش غادي نقلب الراس والدين. ملي يلاه وصلت واحد المرحلة 4 سنين ديال الهدف اصاحبي اللي تكرفص فيها صاحبي، راه كنعاود داك الشيء راه كنتغلغل اصاحبي. كنت في المغرب هاد السيد هذا والله تندير فيها شي حاجة. ملي الله بغاني نعرف جيت صليت واحد 2 ركعات بالليل وبقيت كنبكي. ممكن نعاود لكم هادشي باش تستافدوا منه اي واحد عنده بحال هادشي هذا ولا وقع حدا راسكم، ما كاين لا عائلة لا زبل لا حتى شي حاجة ولا تحرم كلشي الشر. الله صليت 2 ركعات بالليل وبقيت كندعي الله يا ربي تبين لي شكون اللي دار لي هادشي، انا ما عرفت شنو هو عندي شنو هو كاين، غنتسطى غنموت. بقيت كنبكي وكندعي كنبكي وكندعي صافي وانا نمشي نعس. والله الا غير حطيت راسي نعس وانا نغيب ويسافر بيا داكشي وانا نمشي وانا نشوف هاد السيدة اللي دارت لي هاد الخبز والخبائث اللي دارات وداكشي اللي دفنات وداكشي فين مع من مشات. بقيت كنشوف كلشي يا صاحبي وانا فيق مع 3 الليل، ديك قلبي كيدير بواح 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 وانا نفرح. قلت والله استجب لي الشيء اللي بين لي وانا نفرح الخوت وحق الله الا فرحت. عرفتي راه فرحت. كاين شي ناس يقول لك مثلا الا بغيتي تعالج راسك ما خصش دوك الناس يعرفوك باش ما يجدوش لك السياح، ولا سيدي خاصهم يعرفوا باش بحال ما كنهضر معاه في face ما غنسمحش لك لا دنيا الاخيرة، واخا يكونوا قطعوا لك وفوق الموت كتسمع ياسين يسمح لي ما كاينش السماحة، دمرتي لي الحياة ديالي وكندعي على امك يوميا كندعي لك وما نسمحش لك. شفت السيدة فوق الصباح فرحت وهذا باقي فيا القلب وداكشي. الله يسخر ليا واحد الراقمه واحد 2 رقات كتبوا لي في ال message بغوني نبارطاج لهم شي حاجة. تقوليت مع السيد قالت لي عيط لي بغيت نهضر معاك. طيب انا ماشي نعيط لي انا، شرحت لي الظن وقول لي دير شي وقت نقرا عليك شي شوية. واحد النهار واحد كيبغي يقرا عليه، بقيت نتهرب منه ما بغاش. قلت ليه واخا حتى الغدا انا مساليش، انا مسالي مخلوع. واحد لقيتو عيط ليا قال لي ريح ياسين دابا، وبدا كيقرا عليا. وتشوفوا اخوت بديت نقز وكنبكي وليدي حتى ديك الحلم. من بعد كنشوف شي احلام ديال شوف دايرين ليا ولاد الحرام. دابا انا مروحة كمريض روحي، راه كلي مسلسله، شنو السلاسل في رجليا في رجليا وفي يديا صاحبي. عارف فاش كيقرا عليك السيد راه يديا فيهم تريسيان، انت كندير واه يديا مربوطة، رجليا راسي قلبي كيدير باق، ناري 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 ناري. المهم السيد بقى كيقرا عليا وداكشي، بقيت كنتخبط وكنغوت وداكشي كتسالى معايا، تحشوا ليا الركاب مابقاش قادر نزيد. لعنة الله عليك بنت الحرام دوك الكلب. والله تتحشوا ليا رجليا، والله مابقاش قاد نزيد وحق الرب. المهم واخا هكاك مشيت ناس وهذا، وبقى فيا داكشي ما خرج ما والو، بقى عرام ديال الشياطين واقيلا كاينين ديك الوقيته. وليت كنجيب les écouteurs كنتصنت في القران، وكنريح في واحد الكرسي وكنريح بحال هكا. واحد الوقيته صافي شكت عليا، كنشد في الكرسي وكنتصنت الصافات وصورة الرحمة، حتى كنتصنت ليا مرشي شي صورة ديال السحر وتفرج. عرفتي واحد العاصفة كتشدني في راسي وكنبغي رجلي كيديرو يهربوا، كنشد في الكرسي كنغوت الله اكبر لا لا، العاصفة كتمشي ليا من راسي وكنجلس كنسخف، كنعاود نتصنت عاوتاني، كنشد في الكرسي كندير شي 3 المرات والو داكشي مبغاش يمشي. وليت كندخل الزنقة كنبقى نهضر راسي، واش علاش اصاحبي كتسلطوا عليا؟ سيروا اديو دوك الناس اللي صيفطوهم ليا، علاش جايين عندي انا؟ واش بغيتوني انا كتبغوا شي واحد اللي يجي يمرض لكم ولادكم ولا شي حاجة؟ واش كنهضر مع الشياطين بحال ما هكا؟ واحد الحاجة، كل صباح كنوض مع الصباح التيشيرت ديالي حوايجي ساردين بالعرق والمعرفة الماء وما عرفت شنو، يوميا سارد، يوميا سارد، والقلب يوميا، والراس ديالي كيقول لي ارجع للمغرب. عرفتي شي افكار، واش كندير شي حوايج باش نقولهم لكم، كثير عليا الضغط بزاف. الراقي الثاني كتب لي واحد ال message بغينا نبارطاجي لي شي حاجة، قلت ليه خويا اسمح لي ما نقدرش عندي شي مشاكل. قال لي واش عندك شي مشكل خويا ياسين؟ عيط لي، بقيت نهضر معاه وقال لي دير appel vidéo. هضرت معاه وشفتو وانا نتخلع منه، بقيت كنديرها ويقول لي خصك تستفرا وخصك دير وخصك دير وخصك دير. ناري قطع معايا، بقيت كنبكي غادي في الطريق وكنبكي كنبكي كنبكي، جيت بغا نتعشى ما قدرتش نتعشى، كلشي كيدير باق باق باق. ناري ناري ناري، انا كنت كناكل بالليل، كنحلم كناكل بالليل وكيمحيو لي داكشي في راسي. اي واحد كيحلم براسو راه كياكل بالليل عارف راسك عندك شي اصابه روحية. الصباح فقت كلشي كتخبط عليه، ما قدرت لا نفطر لا والو، وكنبكي وكندير كنتفكر هاد السيد كنديرها وكنبكي. فين عاد من غنمشي نريح مخلوع، وانا عيط واحد المغربي في التليفون قلت لها السلام عليكم واش كاينه في الدار نجي عندك؟ جيت عندها كنبكي كنديرها، قالت لي مالك؟ وانا عاودت لها وكنبكي قلت لها اش واقع اش واقع؟ قالت لي راه عيط لديك السيد. وانا عيطوا ليه في التليفون، يلاه بغى يبدا معايا وتفرج ليا يديا ورجليا وغوت. سبحان الله، شوف وكاع الناس اللي كاينين في اوروبا كاع سحروا ليهم سبحان الله. السيدة مشيت عندها باش عاد جلس معايا، لزقات حتى هي مسكينه فيها، حتى هي ساحرة لها مسكينه، حتى هي ولات كيسحبوا صحاب الخارجنا عايشين، حد مقدم راه مساكن راه خدامين اللي كيشوفوا مشى لبرا كيبداو يسحروا ولا يمرضوا. اكثر الناس مساكن ما كتشوفهم في المغرب، انا كنت كنشوفهم، كتلقى شي واحد مثلا عايش في اوروبا مثلا واحد 30 عام 20 عام رجع للمغرب تيقول لك راه رجع ريفولي، راه ولا كيضرب بالحجر راه تسطى، ساحرين ليه موكلين وداير شحال من حاجة مديرينها لي. شوف انا بعيد عليهم واش صيفطوا ليا وكاع والله فهمتيني. من هاد السيد هذا فاش قرا عليا اللعيبات اللي قلت لكم مع السيدة هذه، حسيت تبوحت وكلشي، وحسيت راسي بخير ومرتاح ومزيان وفرحت وخرجت ونعست مزيان، وبديت كنشوف الرؤى وكنشوف هاد السيدة اللي قلت لكم. عاد مشيتي ديك السحاره اللي مشيتي عندها، شكون هي هذيك؟ وباغي نسولك عاوتاني، اشنو داكشي اللي دفنتي، ديك الميكه اللي دفنتي شنو فيها؟ راني شفت حتى دوك الناس اللي ندير لهم هاد الاديه منك اللي ماشي سوقي، انا معاك انتي، هادي اللي بغيت انا، اش بيني وبينك كلشي شفتو وتفضحتي، صحبتي راسك كتخباي، والله فضحك وبين ليا كلشي وكندير لك ديما اخبارك راه كتوصلني ديما، شنو تيوقع الاخبار ديالك كاملة كتوقع لك راه كتوصلني. المهم بخير وليت مزيان. نهار الثاني مابقاش كنعس، المهم هجموا عليا الشياطين بزاف، مابقاش كنعس الخوت. كنجي كنعس كيجي واحد كيشنق عليا من ظهري، كنوض كنغوت، كنبقى حتى الفجر كنصلي وكنعس. غدا كنعس كيجي عندي واحد يشنق عليا من قدام، كنوض كنغوت بالليل. اش هادشي؟ كنمشي كنعس، كنصلي الفجر كنعس بخير. غد يوميا واحد كيجرني من رجلي كنبدا نغوت. اخر واحد لا غيضربني ما بقاش نعس، جاب واحد الرعده في شي مطرقه بحال شي رعده، نزل عليا بها راس لهنا بحال هكا في الحلم، باح ورا نوضو تريسينتي هابط لي مع الجسد كامل حتى صبعي الكبير. ملي فقت صبعي كيدز بديك الرعده اللي ضربني، وهاد الصبع بقى كيزنزن عليا شي 3 شهور، ديما كنشدو كنقرا عليه، كنشدو تنقرا عليه، نقرا عليه، نقرا عليه. من تما ما بقيتش كنعس، كنبقى فايق حتى الفجر عاد كنعس. ولاد الحرام ولا كينعسوني، كنجلس نبغي نتفرج من العسل للفجر كيديروا لي عينيه، كنمشي نغسل وجهي بالباب باش نبقى فايق ما نعسش. ما بقيتش كنعس صافي، الخوف كتنعس كيجيو يهجموا عليك. وبغيت نسمح لهاد السيدة هادي وبقيت مدار معاهم. وشوف واش التسليطات كاملين اللي كيوصلوني، كنعس مبضي والاذكار والقران وكلشي تنقراه، وكنعس وكيجيوني فرشخوني كل ليلة، واخا دير كلشي والو، والعروقات والقلب. هذاك واحد الوقيته درت اجتهاد بزاف مع داك السيد وداكشي، وليت بخير وحس راسي مزيان، مابقاوش كنتصنت القران، ما بقيتش كنحس بداكشي كيف ما كان. ولكن كيجوني التسليطات في الاحلام بحال الشيطانه كتجي عندي، وجاو عندي واحد الجيش ديال الشياطين لابسين هازين العلامات جايين عندي، بغوني نولي معاهم، نولي سحار واقيلا ما بغيتش. وداز مده يجيو عندي الوالد مسيفي لي بالوالد، وجابوا لي واحد ال contrat فيها الخبث وداكشي، والله ما خلانيش بغاني نسيني معاهم شي contrat باش نولي معاهم. الحمد لله ما درتش داكشي، وحق الله ما نكذب عليكم، وهادشي اللي كنقول فيه كامل والله تحقيقي. نهار نموت الا كذبت عليكم تحاسبوا معايا، والله ما نكذب عليكم حتى شي كامل تنقول فيه تحقيقي، والله ما تنكذب. اللي داز في هادشي واللي عاش هاد العالم ولا غادي يعرفني، اللي شي واحد اللي ما واقعش ليه كاع هادشي يقول شي كذوب، قول الله يستر الله يحفظ. نهار تآذى ولا شي حاجة غتفرج تولي تقلب اللي يعالجك وما تلقاش. والحمد لله سخرنا واحد السيد الله يجازيه بخير، الله يرحم به الوالدين، واحد السيد تبارك الله عليه الله يرحم به الوالدين في هذا النهار هذا، عنده واحد العلم واعر بزاف. هادشي اللي قال ليا داكشي كامل هو اللي شفتو فيا، كل مسلسل يديا ورجليا وثقافات وما الخدمة ندير لك، ما تخدمش ما تردمش، العكوسات والنحس والمرض والجنون وكلشي وقع ليا. انا وصلت للمرحلة الاخرى هي فاش الله بين ليا وبديت كنحلم، وعاد واش فيا انا شحال قتلت ديال الجنون فيا في الاحلام، شحال من واحد قتلته، شحال من واحد مقاتل بالقران وقتل هذا. واش غدير مع هاد الناس هادو ولا اش غتقول لي، اش تقول ليهم؟ بحال كاين اللي ما كيتيقش دابا الجن فاش كيدخل فيك راه ماشي كيدخل فيك بشر ولا شي حاجة، بحال اللي قلتي شي ريح كتدخل فيك هي اللي كدير لك هاد الامراض ودير الشيطان ساكن لي في القلب هنا، ولد الحرام هنا، شي في الدار، في الرجلين، الدماغ، الكرش. بحال مثلا عندك واحد الكمبيوتر مثلا فاش كيدخل شي فيروس كيولي ثقيل، كتفورماطيه كدير لي antivirus كيولي خدام مزيان، بحال هكاك البشر الجن فاش كيدخل PC خدام عندك كيتقال لك فيه شي فيروس، كدير لي كتفورماطيه كدير لي antivirus، كيبغي يدخل ليه مثلا شي فيروس كتلقى antivirus ما كيدخلش محصن. ولا مثلا نفس الكمبيوتر تقال لك داخلين فيه واحد 5 فيروسات ولا 10 فيروسات، يعني راه 10، كدير لي antivirus كتفورماطي ال PC كيولي خدام ناضي، وكدير لي داك antivirus كيبقى محمي ال PC. بحال هكاك البشر ملي كتكون ما فيك حتى شي حاجة ومحامي راسكم محصن مزيان، حتى الشيطان ما يقدر يدخل، الا يقدر يدخل باذن الله الا بغى يدخل فيك، فهمتي؟ بحال ما الشياطين كيدخل فيك بحال شي ريح كتدخل فيك كدير لك الامراض وكتوقف لك الحياة ديالك. انا وليت كنمشي شي بلايص ما تبقاش كاع يهضر معايا، كنمشي اصلا دابا يهود ما كيعطونيش وقت باش نهضر معاهم، على حقي باش يعطيني ورقة في حقي ما بغاش يعطيوها ليا. هذيك الدياكونيسي بحال قلتي داك الهلال الاحمر اللي كيعاونوا الناس ما فهموا والو، المحامي ما فهم والو، ما فهمتش انا علاش هاد الناس هادو ما كاينش اللي كيجاوبوك على 3 شهور كيجاوبوك بايميل، ما كاينش اللي كيهضر، ما كاينش شي بلاصة والو، ما كاينش اللي كيجاوبك. هو الحق يعطيني هاد الورقة ما بغاش يعطيوها لي اصاحبي، والنحس انا ما كنتش عارف هادشي هذا. ملي الله عرفني شنو كاين تعذبنا هاد السنين والحمد لله وليت بخير دابا الحمد لله. وانا درت هاد الفيديو باش هاد السيدة تعرف ديك الخدمة اللي درتي راه خدمات، اياه خدمات، الخدمة اللي درتي واللي دفنتي داكشي كامل الزبل اللي درتي خدام وشد فيا. بغيتي تقتليني؟ ها والله كون بغاني نموت انا نموت. انا درت هاد الفيديو هذا باش يبقى عليك انت مسجل، وباش تعرفي راسك اي واحد يبقى يدعي لك وعارفك مابقاش يشدك النعاس. انت ناعسه كتشخري وانا كندعي لك في الحجر، ندعي لك وندعي لك وندعي لك وتوصل الاخبار، كندعي لك وندعي لك الاخبار كتوصلني. واحد السيد تبارك الله عليه، راه ما كذبش عليكم، راه اش نقول لكم، تبارك الله عليه سخروا لنا الله، راه اش نقول لكم، عنده واحد العلم وداك الشيء اللي قال والشيء اللي شفت راه بزاف. ولكن الحمد لله ولينا بخير صافي الحمد لله، ومازال مقاتل، مازال كيجيو شي تسليطات شي لعيبات وداك الشيء، ولكن الحمد لله حنا مقاتلين مع والدينا حنا بالقران حتى نموتوا الحمد لله. انا بغيت نعاود لكم التجربة اخونا اخوتنا، والله ترى تعذبت في حياتي وحق الله مع هاد الناس هادو. والسيد هذا ماشي حلمت مرة ولا شحال من مرة كنحلم بها، شحال من مرة شفتها في الاحلام في الرؤى، شحال من مرة شفتها. حتى ديك المشعوذه اللي مشيتي عندها، مشيت لعندها السي ومشيت عندها، بدا ما تدخلي في راسو هادي الجسد الاثيري ديال كيطير وكيمشي كلشي اللي كتشوف. راه وصلت واحد المرحلة راه بزاف، راه انا دخلت هاد العالم وريحت بديت كنبحث فيه، راه فهمت فيه بزاف د الحوايج. راه اش نقول لكم، كنت غنولي انا سحال على بوت، ما نوليش انا سحال، نسحر عباد الله، حفظ الله وصافي الحمد لله. عرفتي راه كنتغدد اصاحبي، كتلقى اللي قريب لك اصاحبي ولا كيأذي فيك اصاحبي. من حنا شنو درنا لك حنايا؟ شنو ديت لك رزقك؟ اشنو درت لك؟ ما درت لك والو. انا شنو درت لك؟ انا درت دير لي هادشي، شنو درت لك؟ وهاد السيد هادي تشوفوا له وجهه تخلعوا بحال شي جن زرق موسخ اللي كيشوف يقول ناري اللي وجه عندك كيدير، وكتعذب وكنشوف داكشي، كتعذب وكنشوف داك اي واحد تيأذي شي واحد. راه اي واحد كيشرك بالله كيمشي عند واحد السحار، راه كتسمى شركتي بالله، وداك السحار تيقول لك وسير جيب لي واحد اللعيبة ديال داك خونا. فاش كتولي انت شركتي بالله صافي اوتوماتيك انت كتدخل فيك الشيطان، كيمرض لك حياتك ومرض لك عائلتك، هما الاولين ودورك بولادك يمرضوهم لك، حيت انت دخلتي عليهم الشر. والله كيبقى يسلط عليكم الامراض ويسلط عليكم العذاب وانتم ما كتشعروش به. كتسحب راسها باش عند واحد السحار غديروا شي لعبه صافي راه ما يعرفوني صافي لا والو. وما غنسمحش لك حتى تصيفط ليا فيديو وغادي نسمح لك، ما غتصيفطيش ليا فيديو. واخا تصيفط ليا فيديو انا عارفك الفيديو ما تقدريش تصيفطيه، هذا هو المشكل، الفيديو ما تقدريش تصيفطيه حيت راه صعيب عليك. وانت راه صيفطتيه غنعترف بك، غنقول لك مسامحك ولكن دفنتي خلي والدي مدفون، واخا يبقى يتجدد خلي بو، خليني مدار مع الشياطين. ولفتهم انا نعتي جي عندي هذا شيطان تجي تهضر معايا، هاني تجي عندي شيطانه كتجي كتهضر معايا. الحمد لله راه ماتت، قسمنا بجهد الله. واحد الشياطين اخرين، كاين شي ناس ما تيقوش بهادشي، نص خارجي كيتسمى، كيكون خارج لك، هو راه معاك ولكن راه خارج. تبغي دير مثلا رقيه، تبغي تصنت القران كيخرج، كيبقى مكونيكتي معاك غير بواحد الخيوط. هادشي اللي كنوليو كنشوفو هادشي هذا. حضر والدين مو مات، ينعل والدين. حتى المغرب راه شبعان سحر وشعوذه. ما كتشوفوش مثلا، انا ملي كنت في المغرب كنت كنبيع الديتاي كارو، كنت كنوض مع 6 الصباح نبيع الكارو، كنت باقي صغير تسطينه، كنت كنشوف ديما العيالات كيدوروا حدا دوك الحوانت، هازين القراعي ديال ما عرفت شنو كيرشوا حدا الحوانت. الرشان قال لي الرشان. دابا اي واحد ما محصنش تقدر تكون هكا كتخطط كتولي تمضرب، كتولي مسكون. ولا غادي انت عندي عند البيس عند مول الهري، كدوز باغي تقدا كتخطط انت هذاك الشيء كيشد فيك الا ما كنتش محصن راسك. وهاد السنين دابا اللي جاية دابا راه ما نقدرش عليكم، راه الشيطان راه مخدامين l'attaque، وابليس والعفاريت راهم دايرين l'attaque. انسان اللي ما كانش كيصلي الاذكار ديالو ومحصن راسو راه غادي يمشي فيها. بنادم خص من دابا يولي يصلي ويدير الاذكار ويعالج راسو. خاصك تعالج راسك عاد باش تحصن راسك، ماشي نتايا مريض باش بغيت تحصن راسك، ما عندك ما تحصن، عالج وحصن راسك ولي تصلي. حنا عايشين في واحد الزمن دابا اول الاخراني ما بقات الحياة لا ما بقى والو، الشياطين دابا كثروا، العفاريت والماسون راه كثر داكشي. ما كتشوف في التيك توك دابا داك الشياطين داك هازين العلامات حاطين وراهم باركين حنا والذهوبات، حنا كنديروا المحبة وكنديروا والله كنت كنحكم معنا كلكم الاعدام، ولكن عندكم الزر لقيتو الدصاره هذيك. راسي ضرني بقيت سمحوا لي راه بغيت نعاود لكم هاد الفيديو باش هادشي اللي وقع وحق الله حتى ما تبانش بالقلب ولا شي حاجة تسلطات عليه شي حاجة، راه هذا الشيء هو سبابي وماشي مرض نفسي. كيقول لك بعض الناس حتى مساكن اكثر الناس اللي كتلقى مسطي مسكين راه سبابو غير السحر. كيفاش من غيتسطى غيجي يقول لك غيتسطى، راه عائلته ولا خوتو شي حد سحر ليه باش ولا بحال هكاك الجنون. انا وصلت ديك المرحلة صافي وصلت، ولكن لا بين لي باش نفيق ونعرف شنو ندير ونرجع وسخر لي الناس جاو اللي عندي ما مشيتش عندهم ولا جاو عندي، بديت كنعرف وحلمت وشفت وعاشت، بديت نعالج راسي وانا مازال مقاتل معاهم. وعجبني هذا العالم هذا غندخل فيه ان شاء الله، غنولي نعالج الناس ان شاء الله باذن الله. الحمد لله. وهذا هو الورقة اللي بقيت كنتسنى فيها 4 سنين يا عباد الله باش يعطوني 4 سنين، والنحس داير بيا كنخرج غادا معايا طاقة سلبية غادا. راه بيفوضوا خوك كيعيطوا لي نمشي عندهم الدار، مابقيتش باغي نمشي عندهم، مابقيتش باغي نشوفهم ولا نهضر معاهم. كيصيفط لي ميساجات والله ما كنجاوبهم، ماما كتعيط لي والله ما كنجاوبها باش اللي فيا. وانا السيمانة انا غادي عندهم، نقضي بعد هاد السيمانة هاد الورقة ناخذها، والسيمانه غنمشي عندهم للدار نخدم معاهم شوية وداكشي ونقول لكم شنو هو كاين. الحمد لله وسخن لي الماطر الزانطه. غنخرج دابا نسكع واحد شوية نوريكم دربنا كي داير ونضحكوا شوية، وتسناو ان شاء الله هاد السيمانة ونقول لكم شنو هو كاين في هاد اللعيبة هادي. الحمد لله والشكر لله، وكنشكركم كاملين الخوت على المشاهدة، الله يحفظكم وتهلاو لي في والديكم وفي خوتكم، وصليوا لي وتصليوا، انا كنقول لكم انا وتصليوا الاذكار ديال الصباح والمساء، وحصنوا راسكم وحدوا راسكم، وعندكم تاكلوا اي واحد فما البال غادي تاكل، اجي ناكل عند هذا، انا صافي انا هادشي ديال الماكلة حبست وانا مقنع عمرني ناكل عند شي حد، انا صافي الحمد لله ما كليتش شي ماكله ديال بنادم، كون كليت كون قراعيت كون راه مت. الحمد لله الشياطين هما اللي كانوا كيجيبوا لي كيعطوني الماكلة باش يتقواو والمداد يدوز ليهم ويدوز ليهم هذاك السحر اللي كيدار داك بحال الوفيديز كيتقوى ويجرم هنا وياخذ هنا. هذا واحد العالم كبير هذا، ولكن الحمد لله بين الله شحال من حاجة عرفتها. الحمد لله القلب ما بقاش كيف ما كان، الحمد لله والشكر لله، والله ياخذ الحق في هذه السيدة هذه. المهم انا كنتسنى فيك تصيفط لي فيديو لي ياسين انا اللي اديتك واسمح لي ما غنحطش عليك فيديو، غادي نقول لك الدنيا هانيه مسامحة، ما صيفتيش ليا عمري ما غنسمح لك، وغنبقى مازال ندعي لك وندعي لك وندعي لك، والاخبار ديما كتوصلني شنو تيوقع. هذا ما كاين، وشكرا جزيلا خوت على المشاهدة. انا نخرج دابا الدرب نسكع شوية ونوريكم الاتواش. صافي صافي في راسكم يا برا يا الزميط. الدريبه ديالنا، هذا هو الدرب ديالنا. يا الصوصيط برا مول الصوصيط صوب لي شي نص ديال الحار والهريسه. بوطاقيه. شنو هو هذا؟ يا سلام، دنيا زوينة، منظر ليلى، منظر واعر. الضواو وبنادم ليلى محتفل مع راسو بالله. والزحام. Entschuldigung. Danke. كيبيع الشراب هاي. كيبيع الشراب هنا العشرين، كلشي بيوت هادو صحاب الشراب، هادو صحاب القص، هادو كيبيعو الببوش هادو. بحال الببوش هذا العشرين. هاي العافية خدامة. الحوت هذا، الحوت ديال الفايكنج. ترى الزحام ما كاين حتى منين دوز اصاحبي. واو الحاجة مليكة كتبيع في البطبوط، الحاجة مليكة ومعها سي القايد عيادي كيبيعوا المسمى البطبوط، هو كيبيعوا البطبوط. البطابيط. وريحة القصة صاحبي مطنطنة. قيصرية. كيف يعاقب الله الساحر في هذه الدنيا؟ الساحر الذي فرق أزواجه، الساحر الذي عطل أرزاقه، الساحر الذي أرسل أقواما إلى العناية المركزة، الساحر الذي دمر أسرا، الساحر الذي أفسد سعادة الكثير، الساحر الذي سلب سعادة قوم كثر، الساحر الذي عذب كثيرا من الناس، أرق منامهم وأمرض أجسادهم، الساحر الذي أتعب عباد الله وخلقا كثيرا بلا ذنب وبلا جرم. أولا، أن الله عز وجل يعاقب الساحر في الدنيا بنزع السعادة من حياته. الساحر يذوق العذاب الأليم، يذوقه في الدنيا قبل الآخرة، لأن الله سبحانه وتعالى يسلط عليه الشياطين، نفس الشياطين التي سلطها على عباد الله سلطها الله عليه، وتتسلط عليه الشياطين فتؤذيه في أسرته، تتسلط على أسرة الساحر فتؤذيه في زوجه، وتؤذيه في أبنائه، وتؤذيه في بناته، وبتعطيل الأرزاق وبإمراض الجسد، وتتسلط عليهم بالمشاكل العظيمة الكبيرة. أغلبهم يعانون من مشاكل قوية مع أبنائهم، فأبناؤهم غالبا ما هو معروف، وأظن أن منكم من يعرف بعض السحرة أو عنده علاقة ببعض السحرة من ناحية الجوار أو غير ذلك، يلاحظ أن أغلب أبناء السحرة إما مدمن مخدرات أو عاطل عن العمل أو مريض مرض نفسي محبط مجنون. أما العقوق فلا تسأل، حياة يسودها الهوان والذل، ويسودها الخيبة، وتسودها العكوسات من كل جهة، لأن الله سبحانه وتعالى عزيز ذو انتقام. الله سبحانه وتعالى يذيقه ما أذاق هذا الساحر للناس، لكن يذيقه بطريقة مختلفة، ألا وهي أضعاف مضاعفة.